على كثر ما احب شوف المزايين. الله. على كثر ما احب شوف المزايين صرت افرح ان واجهت بنت ستيره. الله. على كثر ما احب شوف المزايين سلام. صرت افرح ان واجهت بنت ستيره، والله من جابتني امي لها الحين ما جت عيوني في عيون القصيرة. الله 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 الله. طبعا القصيرة الجاره يعني. الشاهد انه في القصيرة تويتر الجارة، لا أحد- في ناس يحسب تعليق- القصيرة. إيه. القصيرة الجاره.